وانا البنات دابا كنقاد لوليداتي هاد الستيكات، عرفتو رقيقين قديتهم. راه نبارطاجيت معكم البنات الفيديو باش كنت كنقطعها، كيجي فنين. هنايا درت الفريت كتقلى، عاد انا رجعت للزيوتات. دابا هذا ما كان. انا البنات كندير crème pâtissière كنوجدها باش غادي نقاد هذا les tartelettes مع هاد الحرارة. والله العظيم هادشي ما كيصلح. دابا بدات كتعقد، نخليها حتى كدير هاد الفقاعات، كندورها غير واحد شوية وصافي. ايوا دابا البنات هادو هما les tartelettes اللي كنخدم بهم، زوينين وعمليين فنين رائعين، حتى le goût ديالهم زوين. دابا صافي بديت كنستفهم هنا في هاد البلاطو من بعد ما قديت la crème pâtissière. المهم ديالي ها هي جات زوينة وعقدت ليا. دابا صافي انا غنبدا كنعمرهم وغادي نقدهم بال fruits اللي عندي في الدار موجود وصافي. وكندير دابا هكذا كنفرقهم مع بعضياتهم باش كنحط وحده كل وحده بهذا. وانا ال dessert من بعد ما قطعتو ال fruits ديالي انا صافي كنزوق، كتزوقي نتينا باش ما بغيتي، كل وحده لها الاختيار. وهذا ما كان البنات. المهم مع هاد الصهد وهاد الحرارة هادشي ما كينفع. انا كيعجبني نقاد هادشي وكيعجبني هادشي ديال la cuisine، كيعجبني بزاف البنات. شكون اللي بحالي تخليها لي في التعليق، ولا اول مرة كتشوف la chaîne ديال البنات دير لي abonner باش ديما يبقى كيوصلك الجديد ويبقاو كيوصلوك الافكار جديدة زوينة ان شاء الله. وانتم معايا البنات قولوا لي كي جاكم الشكل. شوفوا البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد الكيسان هادو كنت خديتهم في رمضان وكنت استعملتهم واقيلا مرة واحدة ونسيتهم كاع. عرفتو كان عندي في داك البلاكاره الفوقانيه. دابا عاد يلا كنت كنحيد عليا داك الكيسان اللي عندي قلالين اللي عندي بحال هكذا غير فرده فرده. المهم انا كيعجبنيش البنات بقاو عندي انايا بحال دابا هكا، اما كيعجبني اما ال service كله د الماعن واما صافي حيدي عليا، ما كتعجبنيش كيدير ليا هذيك الطاقة السلبية. ايوا دابا البنات كندير فيهم، درت فيهم التحلية في رمضان ودرت فيهم flan. دابا كندير دابا فيهم flan. شوفوا تبارك الله كيجي الشكل النهائي ديالهم واعر، كيجيو عاطيين واحد بحال دابا كيكون عندك شي ضيوف ولا شي حاجة تقدمي لهم بحال هكذا كيسان بحال هكا، كيجيو رائعين. شوفوا ليا، شوفوا البنات صدقوا زوينين والله العظيم فنين. وكنت خديت منهم جوج باكيات، هذا 12 دابا ندير 24. دابا هكذا كتكون دابا العائلة كبيرة ولا هذا، وانا كيعجبني اي حاجة خاصة في المعان كنخد بالكثرة. ايوا هذا ما كان. دابا هاد flan هادي غنرافقها مع هذاك ديال مع هذاك les tartelettes. دابا صافي يلاه هاد flan درت لي يلاه 4 الكيسان، واصلا حنا بينا 4. ايوا هذا ما كان البنات. شوفوا ليا تبارك الله، شفتوا والله الا كيجيو هماويين كيجيو فنين. ودابا البنات غادي ننظم معكم هاد الثلاجة المرونة. هانتوما كتشوفوا كلشي عندي مزعلك. المهم دابا غادي نقاد هادشي كله، عرفتوا كلشي مرون كلشي مرون كلشي مرون. والفريغو حتى هو هانتوما كتشوفوا ليا كلشي عرفتوا شي فوق شي. المهم دابا البنات غادي نقاد هادشي وهانتوما معايا. ننظم الثلاجة وغادي ندير لها واحد الطريقة ديال التنظيف سهلة مهله وكترجع كتبري. شوفوا البنات الثلاجة من بعد ما سمحت فيها، شوفوا شوفوا رجعت حالتها. اصلا حتى داري ما كنعمرش فيها بزاف، والله ما كنعمر في الدار بزاف. الخدمة مرة ماشي لدار الوالده، مرة ماشي عند عكوزتي، مرة وتا مع والله العظيم كتجي عيانه البنات. دابا كل مرة اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، وانا دابا كن partager معكم كلشي الزوينة والقبيحه. وهذا ال congélateur هذا راه عندي عاد نقي وزوين وكلشي مريقل فيه، حيت هذا راني عادي الا خديتو غير في العيد الكبير. هذا خصني نضرب له غير شي مسحه على برا وصافي. هانتوما كتشوفوا ملي كنبغي نفتحو ولا شي حاجة كيكون يدي فازكين. ايوا هذا ما كان. دابا شوفوا شوفوا شنو زولت من فوق الثلاجة. شوفوا الثلاجة، شوفوا البنات، شوفوا ليا كلشي مرون. شوفوا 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 ليا على روينه راني فيها، ولكن هادشي كله غادي يرجع كيقشع مع اختكم نجاة. اول حاجة البنات غادي نزول هاد البيبان هادو كلهم، هادشي كله، هاد les étagères هادو، وانا كنقول بيبان، نزول هاد les étagères كاملين. غادي نضرب لهم ضربه ديال الغسيل بالفريك، عرفتو، بجافيل وهذا والخل الابيض، عرفتو غادي نردهم كيقشعوا. ومن بعد ندير واحد الغسيله للثلاجه زوينة، عرفتو غترجع كتقشع. دابا على بركة الله دابا نوض نحيدو ليا هذا. غادي نحيدو ليا هادشي. شفتو والله العظيم الا عمرها مسكينه ثلاجتي وصلت لي لهاد الدرجة هادي، قسما بالله العظيم عمرها وصلت لي مسكينه قريبه تبكي، والله الا قريبه تبكي. هاد المجير حتى هو غادي نزولو. شوفوا البنات شنو ترس ليا الدفة ديال الثلاجة. شفتوا سبحان الله العظيم هاد الدفة هادي منحوسه، كل مرة كتسرس لي وكنولي كنعاودها. شوفوا ليا ما عنديش فيها خير، كلشي من الخير. غنحيدها وعاوتاني نمشي نعاود شي وحده اخرى. جيت نحيدها من هنايا كانت لاصقه لي تما. دابا شوفوا لي البنات تبارك الله تنقات رجعات كتشعل هانتوما، ولكن خسارة تهرست ليا داك الاخر ديك الضفة، ماشي مشكل معليش. شوفوا كتشعل دابا كتبري هانتوما. دابا غادي نرد هاد les étagères هانتوما معايا. ودابا البنات شيفونه نقية مع هذا الخل هذا باش كنزول تمايا داك هذا ديال جافيل واسبيروكس داك الريحة. دابا غندوز على الثلاجة كاملة. باش ما كتبقاش ديك الريحة ديال اسبيروكس نعقمها دابا مزيان فوطه. مازال ليا عاد ما ركبت هذا واحد l'étagère اخرى ما ركبش مزيان، خصني كيفاش ندير لها. دابا البنات عقمت ثلاجتي. شوفوا لي دابا تبارك الله البنات كتبري، شوفوا لي ما شاء الله. شوفوا لي مازال داك المجر راني غسلته لتحتاني، غسلته درتو كيقطر. دابا هنايا خصني نرد داك البلاكه فين كتكون، وهذاك l'étagère تنعطيها لراجلي صايب لي وحده بحالها، حيت déjà هذيك راه كانت صايب لها لي، كانت تهرست لي واحد المرة سبحان الله ديما كتهرس لي ما عرفت علاش، ولكن درت واحد الجرحه في يدي البنات قسما بالله العظيم الشراشر ديال الدم مع هاد الحرارة والله العظيم الا ضربتها في يدي. وراكم عارفين دابا ما يصلحليش نوريكم يدي، حيت حيت كيضربوا هذا copyright على حسب الفيديو، يضربوا لي الفيديو حيت ما خصش الدم يبان. ايوا هذا ما كان البنات. ايوا دابا هذه هي الثلاجة البنات المتواضعة. ها انا درت هنايا هاد الطون هذا، درت البيض هنا، مازال ليا واحد الدفة البيض بحال هذه راني عاد حطيتها كتستقطر باش نعمرها حتى هي. درت هنايا البنات هنايا والماس قريعه الماء مناضه داك خبز ديال تاكوس. المهم جبت هنايا هانتوما خضيره، درت هنايا مطيشه، العصير التشين، ليمون. المهم درت هنايا استفدت هادشي، هادو هما المنظمات اللي خديت داك النهار بارطاجيتهم معكم، والخضيره ديال البنات وال dessert درتو هنا. ايوا قولي لي البنات، خليو لي شي تعليق وقولي لي كي جاتكم التنظيم، كيف جاكم التنظيم ديالي. واللي اول مرة كتشوف البنات la chaîne ديالي دير لي abonner وما تبخلش عليا ب like و commentaire. وشكرا لكم بزاف البنات، وشكرا على المتابعة ديالكم، وشكرا على اللايكات ديالكم، الله يخطيكم عليا. وشوفوا لي البنات من بعد ما نقيت الدنيا وقديت كوزينتي وقديت الثلاجة. المهم شوفوا لي تبارك الله خملت داري كلها. ها نتوما دابا عرفتوا هاد les tartelettes جبرتهم باردين مع طفلو. ايوا دابا اخواتي نمشي انا ووليداتي نجلس شوية ونرتاح. ايوا هذا ما كان. ايوا دابا نخليكم مع السلامة مع فيديو قادم ان شاء الله. ولاول مرة كتشوف la chaîne ديالي دير اختي abonner باش ديما يبقى كيوصلك الجديد. وشكرا لكم البنات على المتابعة، وشكرا لكم على les commentaires الزوينين بحالكم الغزالات الغاليات.